ازاي قدرت ان انا اوصل من صفر ل 250 الف متابع على الانستجرام واعمل اكتر من نص مليون دولار من الانستجرام؟ هو ده اللي هنتكلم فيه في الكورس ده كورس متكامل عن الانستجرام وازاي تقدر ان انت تنمو على الانستجرام بسرعة وبطريقة صح. طبعا في خرافه الناس كلها فاكرينها ان هنزل بوست ولا هنزل فيديو وهيبقى عندي مليون متابع في يوم وليله، والكلام ده يا جماعه ما بيحصلش. وان انت تنمو على الانستجرام الموضوع ليه علاقه بفهمك للخوارزميه وليه علاقه بالاستمراريه بتاعتك. بس اول حاجه بيبدا منها كل حاجه وهو الاساس بتاعي هو البروفايل بتاعي شكله عامل ازاي، ودي حاجه اسمها بالانجلش بروفايل اوبتمايزيشن. البروفايل بتاعي بيتكون من 6 حاجات زي ما انتم شايفين في الصوره. اول حاجه اللي هو اليوزر نيم، وتاني حاجه البروفايل بيكتشر، وتالت حاجه الكاتيجوري، ورابع حاجه الهيدلاين، وخامس حاجه البايو، وبعد كده الهايلايتس اخر حاجه. اول حاجه مهمه اللي هو اليوزر نيم بتاعي. لازم اليوزر نيم بتاعي يا جماعه ما يتعداش ال 15 حرف، وكمان لازم ما يكونش فيه ارقام علشان يبقى سهل على المتابع او الشخص اللي بيبحث عني ان هو يلاقيني. تاني حاجه وهي الهيدلاين يا جماعه هو اهم حاجه في البروفايل بتاعي. لازم ما يكونش يتعدى ال 30 حرف، ولازم يكون في اسمي والاختصاص بتاعي. ممكن انا زي ما انتم شايفين كاتب تسويق وكاتب ماركتنج، فاللي هيكتب ماركتنج هيلاقيني واللي هيكتب تسويق هيلاقيني، وده جزء من حاجه اسمها الانستجرام SEO اللي هنتكلم عليها في الكورس ده بعد كده في محاضرات. ثالث عنصر اساسي في البروفايل بتاعي وهو البروفايل بيكتشر او الصوره الشخصيه. لازم يكون فيها حاجتين مهمين جدا. الصوره لازم تكون واضحه جدا وباك جراوند بلون البراند بتاعي اللي هو حاجه اسمها كلر باليت. فانتوا زي ما انتوا شفتوا قبل كده على الكورس كانفا اتكلمنا على الكلر باليتس، فتقدروا ان انتوا تثبتوا الاكواد بتاعت الكلر باليتس بتاعتكم علشان بعد كده تستخدموها في البروفايل بتاعكم كله اللي هو بيبقى عباره عن لونين او 3. رابع حاجه واللي اغلب الناس مش عارفين يكتبوها ازاي اللي هو البايو بتاعتي او اللي هو صندوق الوصف. اكتب ايه في صندوق الوصف؟ المفروض الصندوق الوصف يكون فيه 3 حاجات على الاقل. اول حاجه ايه هدفي من الانستجرام او ايه هدفي من وجود الحساب بتاعي ده. تاني حاجة اللي هو لو انا مثلا عندي براند بتاعي او لو انا بشتغل في شركة ممكن ان انا اذكر البوزيشن بتاعي والشركة او مثلا البراند بتاعي اللي انا شغال فيه او اللي انا صاحبه. وتالت حاجه في البايو اللي هي الكول تو اكشن اللي انا بعمل كونفرجن منها، ببعت الناس لليوتيوب، ببعت للناس للتيك توك. المهم ان هي بيبقى فيها كول تو اكشن. يا جماعه تابعوني على اليوتيوب مثلا ما تنسوش تتابعوني على التيك توك او تقدروا تحجزوا الكورس من هنا. كل ده اسمه كول تو اكشن. خامس حاجه اللي هي الكاتيجوري. انا مين؟ بعمل ايه؟ انا مثلا كاتب ان انا رائد اعمال اللي هو انتربرينور، ممكن ان انا اكتب مثلا كونتنت كريتور، ممكن اكتب اي حاجه. المهم ان انا اكتب حاجه ليها علاقه بالحساب بتاعي او اللي انا بقدمه. سادس حاجة مهمة جدا اللي هي الهايلايتس يا جماعة لازم تكون فيها أول حاجة عني. أنا مين؟ بعمل إيه؟ علشان الشخص لما بيدخل عندك بيشوف الهايلايت أول حاجة. ممكن نجاحاتك، ممكن الحاجات اللي أنت عملتها قبل كده، ممكن كمان البورتفوليو بتاعي. لو أنا بقدم مثلا حاجة فيها ارت أو كده بنزلها في البورتفوليو. أنا مثلا بقدم كورسات فحاطط مثلا وراء الكواليس من الكورسات بتاعتي، وكمان حاطط رأي الطلاب في الكورسات بتاعتي. فدي حاجة مهمة جدا علشان الشخص لما يدخل يبقى على الاقل عنده نظره مبدئيه عنك كشخص. في بقى 4 ادوات مهمين جدا علشان البروفايل بتاعي يبقى طالع بالصوره البروفيشنال اللي انتوا شايفينها دي. اول حاجه فيهم اللي هو ارتوري ده هو اللي بيعمل الكفر بتاع الهايلايتس بتاعتي وبيخليها شكلها حلو، وبقدر ان انا اغير في الايموجيز او اغير في الحاجات دي وبيبقى في الاخر شكلها احترافي جدا. تاني حاجه واللي هو فوتو روم يا جماعه هو اللي بيعمل البروفايل بيكتشر اللي انتوا شايفينها دي. فبقدر ان انا اتصور صوره عاديه وهو بيقصها بطريقه احترافيه، وكمان اقدر احط ليها باك جراوند معينه باللون اللي انا عايزه. تالت حاجة واللي هو مجمع اللينكات بتاع البروفايل بتاعي حاجة اسمها سناب لينك مهم جدا ومن اقوى المنصات اللي هي بتجمع اللينكات بتاعتي وشكلها احترافي جدا. ورابع حاجة مهمة جدا واللي هو تصميم المنشورات بتاعتي، وانا بستعمل كل حاجة فيها كانفا، وكمان منزل كورس عن كانفا تقدروا تشوفوه من اللينك اللي في البايو هنا او هنا، علشان الكورس ده مهم جدا وتتعلموا منه ازاي تقدروا تصمموا على كانفا، وازاي كمان تقدروا تعملوا غلاف لليوتيوب او للريلز بتاعتكم او للتيك توك.
المرحلة اللي بعديها واللي هي مهمة جدا اللي هي ازاي هقدر اجيب افكار للمحتوى. في منصات معروفة ومنصات مش معروفة عند اغلب الناس. المعروف اللي هو زي يوتيوب وجوجل، اللي بقى مش معروف واللي هو فيه افكار كويسة جدا زي مثلا هيدلاين جنريتور. هيدلاين جنريتور بقدر اكتب فيه كلمة بتديني 700 فكرة للكلمة دي. تاني حاجة واللي هو بصومو منصة مش مجانية بس بيديك فري ترايل شهر تقدر تجربه فيها، بتكتب برضو الكلمة في البحث وبتلاقي ناس كتير جدا منزلين افكار عنها وكمان بالتفاصيل وخريطة الفكرة دي. وفي منصتين كمان قريبين من بعض بنفس فكرتهم اللي هو انسر ذا بابليك وكورا. الاتنين دول يا جماعه في ناس بتحط فيهم افكار وبتجاوب على ناس، فبتقدر تكتب فكرتك بتلاقي ناس بتجاوب عليك وكمان بتلاقي ناس جاوبت على الفكره دي قبل كده في البحث. فالمنصتين دول انا نفسي بطلع منهم افكار كتير جدا. في بقى خطوة مهمة جدا اللي هي خطوة معرفة العميل أو المتابع بتاعي، اللي هو دراسة الجمهور. هو عايش فين؟ خلينا نقول بيطلع البريك بتاعه الساعة كام؟ سنه قد ايه؟ كل حاجة عنه بالتفصيل. طب ده هيفيدني في ايه؟ ده هيفيدني ان انا اقدر اني انزل محتوى يناسب الشخص ده. مثلا لو الشخص ده البريك بتاعه الساعة 1 فانا طبيعي هنزله المحتوى بتاعه في البريك بتاعه. فده مهم جدا ان انا اعرفه علشان اقدر ان انا اوصل للناس في الوقت اللي هم ماسكين فيه الموبايل وداخلين على الانستجرام. ازاي بقى اقدر اعرف المواضيع اللي هي الترند والفعاله واللي الناس كلها هتموت وتعرف الموضوع ده؟ اول حاجه او اول اداه هي SEM Rush. دي اداه كويسه جدا وبتعرفك الترند على الكلمه دي النهارده ان كام شخص بيبحث عنها. فدي منصه كويسه جدا وهتساعدك. واللي زيها اللي هي Ahrefs نفس الفكره بتاعت SEM Rush، وهما الاثنين اساسا منافسين لبعض بس بنفس الفكره. تالت منصة واللي هي معروفة عند أغلب الناس اللي هي جوجل ترندز، أقدر أعرف فيها المواضيع الفعالة أو المواضيع الترند النهاردة أو الأسبوع ده الناس بتتكلم على إيه أو بتبحث عن إيه. تالت حاجة مهمة جدا ان انا اعرف مين المنافسين بتوعي في السوق لو انا عندي شركة، او مين المنافسين بتوعي في صناعة المحتوى او في التخصص بتاعي اللي انا بقدمه. ده هيعرفني ايه؟ هيعرفني كل حاجة بتحصل جديدة وكمان الترندز اللي الناس بتتكلم عنها. ممكن حاجة تكون فايتاني فالحق ان انا اتكلم عنها من ان انا اتابع شخص تاني بيقدم محتوى زيي او شركة تانية بتقدم نفس المنتج او السيرفيس اللي انا بقدمها. كده نكون خلصنا الجزء الاول من كورس الانستجرام المتكامل. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وكمان تعملوا لايك للفيديو ده عشان يفيدنا ان احنا نظهر لناس اكتر واكتر. وشكرا ليكم، اشوفكم في الجزء الثاني من كورس الانستجرام. مع السلامه.